نشوفوا فيديو اليوم. الويفي كاين تاع الجيران. وهذا فيديو صح، هذا فيديو شباب. شنو هذا؟ راسي يوجع، معليش كم. واش كان يشوف؟ شنو les vidéos؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا نعيط للحماية في وجه ربي وخلاص. ألو oui حماية، صح أروح بلاصتي قديمة، صح صح. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. السلام عليكم خاوتي، درنا لكم message اليوم على les vidéos اللي شوم نشوفهم الشعب الجزائري تاع اليهود. الفيديوهات هادوما اللي تشوفوا فيها خاوتي غير خطوكم منهم. ربي يحب لنا الخير خاوتي. n'importe بنادم تشوفوه شاف هادو les vidéos normalement تنصحوه، يا ما على باليش انايا، parce que هادو les vidéos ديروهم اليهود وحنا دولة اسلامية خاوتي. هكذا راك تشوف سير يشوفوا les vidéos هكذا كذا منا، طب ما كاشو وما عند ربي قدر الله ما شاء فعل، الله ما شاء. يا خاوتي خطيكم les vidéos هادو، روحوا لصلاة الجامع ما على باليش، قراو القرآن، وحنا نصحناكم خاوتي، والسلام عليكم.